شهد عويدات ملكة جمال اليوتيوب، نعم أم لا؟ حلوة شهد yeah. أنا ما سألت إذا حلوة، أنا قلت ملكة جمال اليوتيوب. نعم. اضرب اضرب. أعترف بأنني أحب سيدرا أكثر من نارين. لا. نعم. كلكم تحبوا سيدرا أكثر من الطرف الآخر. السوس حساسة. السوس حساسة. يعني ما بعرف ليش نحس إنه مين ما سألته واحد بنحب بطريقة معينة من أخواتي بحس. سيدرا شو مكانتها بس هيك بحس الجزء الحساس. ايه okay. نارين الأغنى بين صناع المحتوى، نعم أم لا؟ الأغنى؟ ماديا يعني؟ بتمنى هالشيء. لا ما بدي شو بتتمنى، بدي الحقيقة أنا هون. نعم نعم نعم، أنا عم صرح لكم. نعم. علاقتي بنور مار متوترة حاليا، نعم أم لا؟ نور مار لا طبعا. شو وضع العلاقة؟ أصدقاء. okay. مثل الكل. عتبان على غيث بسبب عدم عزيمتي على الخطبة، نعم أم لا؟ لا طبعا، كل حدا عنده ظروف وعنده مشاكل.